بعثي لي غير سلام. واش راكي حابة et tout. Rebonjour. وانا نعطيك le prix plutôt. يا درا البنات، قبل تسمحوا لي جاوني les clientes من وهران، جاو شراو عليا ونقول لها merci beaucoup. انا تاني فرحت اللي جيتي، malgré ما غاديش يشوفوا دروك على خاطر داو يخرجوا بعد دوك يشوفوا ال live. المهم لقيتي حبيبتي حكاية السحور هذيك، ما لقيت ما والو، حاضي ربي، ربي كيحضيك. المهم خليونا من السحور، هذه الجمعة اليوم خليونا في الموضة والجمال والاناقه. المهم كاين هذه في ال blanc البنات وريتها لكم، ولا نستناو حتى يجيو الاخرين. بارطاجيو البنات، بارطاجيو ال live. مرحبا من سوريا مقيمة بالجزائر، حابب اتعرف على مدينة الجزائر، مرحبا بك. شوفوا البنات ماشي كاع قصيرة، ماشي ميني بزاف، ومثالي راها طويلة ها ومستوره. Déjà داو normalement راها شحال، راه باقية وحده في ال noir ولا زوج، راه باقيين فيدا كلش les étagères، شوفي فارغين بقاو vides موراك. نيشان ولا لا جاو داوها، انا كنت لابستها مازال ما قلعتهاش داو منها، ماهوش باقيين فيها بزاف. هادي راه باقيين فيها زوج normalement، وال noir باقيين فيها زوج. اللي لحق لحق، واللي كما قالك اللي حج حج، اللي عوق عوق. La robe اللي لابستها top تهبل. هذه البنات راهم للبيع، غادي نعاود لكم غادي نعاود لكم ال numéro. هادي راني مابينغيت، غادي نابينغي لكم ال numéro تاع التليفون، ها هو طالع لتحت، شفتوا؟ هاي هادي في اليدين جاية كيما هكذا. La taille راني لابسها la taille M، وراه كاينه ال S، ويبان لي باقي ال S ال mannequin normalement لابستها، ماني خطره بان باقي ثلاثة، وحده في ال mannequin la taille S اللي بدلنا المانكان، وحده L وحده M. Ça y est عطيني لي وحده ال noir نلبس لهم ال noir. ريحه الحريق لا الشياط. ال noir ثاني تهبل، شوفوا ال noir بال doré، ال blanc ني لابسه وهذه ال noir بال doré. راني جاية البنات غادي نلبسها ونجي. جمانه merci beaucoup عمري، راح حفظك. ماشي شابه اوه داو منها وكملوا. انت كتقولي باقيين ثلاثة تواله. الو حتى ال noir فيها la doublure على بالي. ايه دوكا راني نشوف. على بالكم ال noir تهبل، ال noir تهبل. لا مش فيها القفايل هكا من الفوق تهبل، ولا تهبل. شوفوا هذه في الطول البنات. شكون اللي بعث لي 30؟ مينا merci beaucoup على 30 étoiles، merci عمري حافظك. واش رايكم البنات؟ طاطا سندس عندك la taille عريضة تحلت. شحال هادي بعتي في الواتساب يعطيوك le prix madame. والله. يا normal c'est téléphone برك normal ضيق. سمنتي سندس؟ لا، غير تبان لك في الاخر. راني لابسه ال M، شوف راه جايتني عريضه. وين سمنت؟ هذه la taille M، ها la taille M. وكان لبست ال M وكان جبت لبست لكم ال S وكان تجيني، بصح انا نبغي حاجة مرتاحه. تبعتي للجزائر؟ normalement ما نبعتش للجزائر. شابه عمري، بصح البيضة خرجت عليك علامه. حافظك اللي جات دروك دات الكحله. هذه وحده تكون شوية معمره درق لها ال noir، دائما ما يبينش la taille، يبين وحده رقيقه. Top و classe، merci beaucoup، تهبل. دروك غادي نلبس لكم، غادي نسيي هاد، نسيي هادي ولا نسيي الاخرى. اشكون اور دابا انا دايرين بالسنة او bej etek ve üstü beyaz. M. لا لا. البنات غادي نلبس واحد la jupe، واحد débardeur. قولوا لي الا نديه معايا ولا ندي واحد ليا. شوفوا الى est-ce que يجيني شباب ولا لا. En büyük beden bana ver aşkım. لا، هادو البنات راه منهم راه كاين par exemple هادي راه فيها كاع les couleurs، ال beige وال blanc وال noir، وهذا تاني راه فيه ال blanc وال beige وال noir. نتيا par exemple الا عجبتك la robe، تبغي تديها في ال beige l'eau، تبغي تديها في ال blanc، تبغي تدي بال noir، كيش ما تبغي. تما دروك انايا اختاريت la jupe هكا وبغيت من فوق le haut تاعها blanc. تبغي ديري في الباج ديري في الباج. التليفون من هذا تليفوني. Yok aşkım, elime bir telefon alabilir miyim? Ne yapıyorsun telefon? Al 2 dakika şey story çekeyim. راني جاية نلبس ونجي. راني جاية البنات، راني جاية نصور ونجي، نلبس ونجي. Mesajı. Ya orada şey gittik ya dün. En güzel şeyler bunlar. Evet. الو الو. الو. شوفوا البنات فيها لاستيك كيما هكا، تبغي ديريها من تحت هكذا. مانيش مسكدتها، تبغي ديريها كيما هكذا. شوفوا تجي متسالي طويلة شحال شابه. شفتوا شحال شابه؟ لا débardeur كاين هكا وكاين noir وكاين الباج. السلام. ما بغاتش، بغات في خاطرها. والله فيها 12 41. واه. كاين الباج، كاين ال noir. ال beige اشكم راني لابسه الباج، عطيني ال blanc، ال blanc بياض. خربتنا كامل كيما. شوف شوفك الخلعة مالكي اش كنقول بصح برده. استني يا مي بندي قبل. لا لا انا ما عطيتينيش. البنات ها اللي جيت قلت لكم les débardeurs كاين هكا par exemple باش ما نلبسهمش كاع. كاين الباج شوفوا كيما هكا، حتى الباج يجي مع هذا شباب، كنت تبغي تلبسي كلشي باج. شوفي تبغي par exemple tricot هذا كلشي باج، ها هو هذا الباج مع هاد la robe ثاني يجيك assorti déjà فيها ال motif presque كيف كيف motif، ها هو هذا. ها تبغي هذا، تبغي par exemple فوق الباج تلبسي ال noir، ها هو هذا déjà ال noir يجي على خاطر هنايا ال motif déjà كاين فيه الباج ثاني يجيك assorti. وهذا ثاني motif واحد اخر، لا غير كيف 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 غير كيف كيف هذا هي كيف كيف كودن ثاني كودن كيف كيف كودن شكون بياض تمام سيا بياض. والبيض هذا اللي راني لابسه. Yok beş var. Ben beş elinde var. ها مسكر. وكاين هكا la jupe كيما راني لابسها البنات، وفيها siyah başka motif. bir şey olmaz. كاين هذا ال motif هذا غير كيما ال blanc و motif هكا باش ما نلبسهمش كاع. تبغي تلبسي la jupe noire، ها هي noire، القماش تاعها يهبل، القماش كتان ماشي نيلون. شوف وكاينه ال blanc par exemple تبغي كلشي بيض، شوفي حتى ال blanc يجيني شباب، la jupe بيضا وال pull blanc، هاي زيدي لها سبردينه بيضا، واو مع تكوني مبرونزيه، واو تجي شابه، تجي تهبلي. مش عارفه انا نلبسها ولا ما نلبسهاش، الا ما نلبسهمش غادي نصور بهم بعد. بصح غير كيف كيف الموديل، شوفوا تجي من ميني ومن تحت طويلة. ها واش كان موديل ne var واش نزيد نلبس لكم. تبغي تلبسي مع الباش، تبغي تلبسي مع ال blanc، تبغي تلبسي مع ال noir. يا ويلي والو non يا مجموعة الجزائر. لا لا يا بنتي، لا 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 يا حبيبي، غادي نسيلكم هذه. Şu takımı da bir şey pantolon şey var ya. غادي نلبس لكم هذه البنات كريستيان ديور. ورينا البيجامات موراها نلبس لكم بيجامات. صاي راني جاية. Bunun şeyleri nerede? Yok. Yok değil mi bunun şeyi? حتى les jupes فيهم les doublages. علاش؟ لا. نديرهم لغنا فيديو. جمعة. Interdit. Interdit. Facebook müzik olmaz. YouTube olmaz. يكون ماشي interdit كون يديرها كل يوم. Ceza ceza. شنو خطيه؟ Aşkım çok güzel. Gerçekten. Yemin ediyorum çok güzel. Süpersin. سخانة سخانة. Yemin açayım mı? Yok, kapı aç. شوفوا. Vay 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 vay. كي تبغي دير كيما هكا، فيها جيب جيب. Süper. Christian Dior في pull هنا Christian Dior. ولا جيب فيها الجيوب هكا. Hello, how are you? I'm coming in Canada. Hi. تعرفوني أنا ما نعرفكمش، نعرف شوية عربية. شكون انتوما؟ تمسخر معكم. شوفوا مسحي la cam. كاين الكبير كاع، هذا وين بعته؟ والله هذا وين بعته؟ كان كبير هذاك تاع كابا Christian Dior، بعته باقي هذا دوكا. والله لا مشى. باع. كاين هذا ثاني فيه البلاع كيما هكا البنات. شوف. Merhaba Christian Dior. Sen. صورة مضبة البنات، l'éclairage بالك بزاف في الحانوت يبان لكم شوية مضبة، بصح انا راني نبان normal، انا راني نشوف normal. هادي salopette يبغيو la mode، خليوها كيما هكا موضة. Çok iyi aşkım. نلبس لكم دروك البيجامة البنات، البيجامة اللي عجبتني غادي نلبسها لكم. هاد شنو؟ ام البنات غادي نلبس واحد البيجامه ما شاء الله، ربي يحفظك. Merci beaucoup. بيجامه giymek istiyorum. Tamam giyme de göster istiyorsan. Gözünü Giyeceğim bunu. Giyeceğim. هذه لبست البنات بيجامه. البنات nasılsınız? Selamünaleyküm, Rebez, Gaya, Kerakum, Keraki. Nasılsınız? سخونة, hashtag بزاف. Başka ne diyeyim aşkım? هذا عربية. One, two, three, viva Algeria. I love you Algeria. Türkçe yazın, ben bilmiyorum Arapça arkadaş. Kerim Arabi ama yazı yok. Yazım Türkçe. Sözüm terlik yani. Ben sadece vereyim sana. Kaç? 37 bu. Hristiyan büyüğü var. 39. Bak. Evet, bugün mağazadayız arkadaşlar. Bugün evet. Sündüz Hanım da ben de mağazadayız. Evet. Cuma günleri genelde mağazadayız. Trafik çok. O yüzden mağazada siz değerli dostlarımızı görmek istiyoruz. Maşallah aşkım. Hello. شوفوا البنات، راني لابسه النعاله كريستيان ديور. هذه ثاني كاينه للبيع، déjà لبستها من هنا. هذه راه كاينه 39. والبيجامه. Muhakkak al kendine. Süper. Déjà كنت وحده. Çok güzel aşkım maşallah. شوف Süper. فيها الجيوب والساتان البنات، الساتان تاعها شوفوا كيفاش داير، ها قدامكم، ها ماشي اللي تلبسيه يتكمش. بيجامه تهبل وخفيفة خفيفة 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 خفيفة، تقولوا كاع ماكش لابسين، خفيفة. الساتان تاعها يحمق. ها تهبل. كاين هادي وكاين عاود la couleur هادي، كاين عاود la couleur هادي هكا. هاديك تبلع كيما راني لابسه هكا في اللبسه تعقد. هاد la couleur تاني ما جاية bleu ما جاية موف، تحمق. وال vert تاني راني لابسها تاني تهبل. شوف Çok güzel aşkım. Süper. Sen bunu dışarıda da giyebilirsin ha. قال لي راجلي تقدري تلبسيها برا. شوف هادي بيجاما، بيجاما aşkım. Öyle mi? قال تقدري تلبسيها برا، و c'est vrai تلبس تحسبوا راها ماشي تاع الدار، tellement شابه تحسبوا ماشي بيجاما تاع الدار. هاكي علامة. شحال تلبسي la taille؟ الا كانت la taille élastique نلبس ال M كيما قبيلات، ماشي الاستيك هذاك القماش la Versace اللي لبسها قبيلة، la taille M، وهذه la taille L. Satin شتي ساتان ما يكونش كاين الاستيك ونبغيه مرتاح، ما نبغيش هذه. وعليك راه جايتني مزيره، وكان صبت 2XL ولا نبغيها هكا مطلوقه، ما نبغيهاش مزيره فوق الحمي. شكون من تحت راها normal، راه تحت تجي هكا عريضة، بصح ما كرهتش. وكان حتى من هنايا جاتني عريضة، راه جايتني شوية مزيره، راه جايتني مريحه، بصح انا نبغيها شوية عريضة. نبغي كي نكون في الدار نبغي نكون مرتاحة، ما نبغيش حاجة مزيره. كما الفوق، الفوق راني شوفوا راها عريضة عليا، راه جايتني علامة. اليدين ثاني la forme تاع اليدين شوفوا تهبل البيجامه، ها تهبل. بصح وكان غير جاتني شوية عريضة، انا عندي العرض البنات، ما عندي ما ندير. C'est pour ça كاين زوج. Normalement ما كان لا نسيي لكم على خاطر غير كيف كيف les couleurs مبدلين، même modèle même style. ولا كاين les modèles اللي كيما هكا شورت، كاين كيما هكا شورت، ما شورت يبان لي شورت بزاف، ما نقدرش نلبسه لكم في ال social media madame. Alors كاين كاع les tailles، كاين هادي Victoria's Secret، شوفوا كاين هاد الموديل، Bizim aşkım ne yapıyor? Ne yapayım? Bunlar beraber. Bu mesela pembe. Yukarıda elime kaldırıyorum ya. كاين عاود هذه Christian Dior البنات، بيجامه تاع الصيف. شوفوا هو ثاني ساتان، كاين في ال rose Christian Dior. كاين هكا فيرساتشي، هادي تاني déjà راكم عارفيني نبغي فيرساتشي، ندي وحده ليا. Yok aşkım Versace. Versace kendi aynı şey şirket oldu. Heh. Bunu gösterdin mi? Yeşil. Evet. Bu bordo göstermedi. شوفوا البنات شحال شابة. وهذه راه باقية وحده ثانية البنات، la taille XL bordeaux، حتى هي بالشورت البنات. ها انا عييت البنات، انا عييت. هذه غادي نخرج بها دروك، اشياء déjà عندنا العوين نمشي بها للدار. وكريستيان ديور نعانا شوفوا راني تحبها. وراه كاين les sacs تاني، جبت les sacs غوتشي جدد. ايوا واش كاين هذا ما كان. فهمتم؟ خلاص البنات، Bonjour. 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 On est en retour. Soyez les bienvenus. البنات انا نخليكم بعد.